ونضرب 10. تك تك تك. No damn. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم يا اساطير؟ ان شاء الله كل شيء تمام. نورتونا بفيديو جديد. فيديونا اليوم حبايب الكرام هو حرق المتجر الجديد. Okay، طبعا كل اللقطات حبايبي الكرام موجودة، هي بنجيبها من البث المباشر. Okay، ممكن تكون مش واضحة. Anyway حبايبي الكرام، بهذا المقطع راح تشوفوا حرق المتجر. Okay حبايبي، وحصلت على ال AK، راح تشوفوا كيف حصلت عليه. اترككم مع المقطع. وهذا حساب جديد، لهيك عملت فيديو ثاني للمتجر حبايبي الكرام. بنترككم مع المقطع، ان شاء الله يعجبكم. بالنسبة للمسابقات ال Fire Pass بكل مقطع حبايبي الكرام، صراحة راح يتم السحب عشوائي عشوائي حبايبي الكرام. هالمرة راح يكون على هذا الفيديو راح يكون السحب عشوائي حبايبي الكرام، وحظا جميلا للجميع. نترككم مع المقطع، لا تنسون ال like وال share وال subscribe حبايبي. بشوفكم. يلا راح ندخل المتجر، نشوف المتجر ونشوف حظنا حلوين. يلا let's go، بسم الله الرحمن الرحيم شباب. رح نحرق المتجر في حسابنا الجديد. Okay اصدقائي الكرام، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. نط، let's go. Okay حبايبي الكرام، معنا هون 70% خفض تخفيض. راح نحاول نجيب القسيمات. Okay حبايبي، نجيب القسيمات، اكثر عدد من القسيمات عشان نجيب السكنات الموجودة بالحاضنه وسكنات ال AK. Okay اصدقائي، نحاول نجيب على القليل الاحمر، هدفنا نجيب الاحمر اصدقائي. Okay يلا نشوف المعلم مع بعض اللي ما شاف. خلينا نروح نبلش شباب. نشتري 30 بطاقة. Let's go. تم شرينا حبايبي، بيكون اشترينا 30 بطاقة اصدقائي الكرام. بالنسبة للسكنات البنت، ما اعرف، نشوف. خلينا نشتري كمان بطاقات الحمراء 15، نشتري كلهم. Okay، وبنفس الوقت خلونا نشتري بالنسبة لل XM 8، ال XM السمكة عندي اياها، وال SCAR عندي SCAR Titan ما يلزم. بالنسبة لغير اشياء عندي اياهم الحمد لله، كل شيء تمام. خلونا نشتري بطاقات ال Diamond Royal، 720 بطاقة، ب 720 جوهرة عفوا. Okay يلا بسم الله، اشتري 30 بطاقة حبايبي الكرام. وما عندي هالرقصة هي في هالحساب، رقصة السيارة ما عندي اياها، راح نشتريها كمان. Okay حبايبي يلا let's go، تم الشراء. بالنسبة للبناطيل عندي اياهم البناطيل حبايبي الكرام، وراح نفجر المتجر. يلا بالنسبة للبنطال عندي هذول ما اوه ما عندي اياه، هذا مش موجود بنطال وردي، خلينا نشتريه. Cool. MP40 عندي اياه ما يلزم. Okay و okay شباب، هيك بيكون انتهينا. راح نترك السكنات، نشوف هذول السكنات راح نجيبهم، راح نشوف شو راح يصير معنا. Okay راح نشوف، ممكن نجيبهم ممكن لا، مش اكيد. راح نترك اهم شيء للاحداث الجاي وللحاضنه. Okay هيك نكون اشترينا البطاقات الاهم، القسيمات الحاضنة جبناهم، اهم شيء هذول. خلونا نبدل. Okay اساطيري، خلونا نجيب ال skin هذا العربي، باقة الراقصة، راقصة البابلية، بابلية نشتريها. Okay خلونا نكمل مع قسيمة الحاضنة حبايبي. كم نشتري؟ خلونا نشتري، خلونا نشتري، ثواني، خلينا نشتري كله. بوم. وشو كمان؟ نفس الشيء نشتري قسيمات ال Diamond ال Royal هذول الزرق. بوم. وسوف نشتري حبايبي الكرام skin السيارة، ما اعرف اذا عندي اياها، راح اتاكد فيها بعد شوي، راح نشوف. خلونا نشتري كمان صناديق ال AK شباب، AK Dragon بحسابي هذيك القديم كان عندي اياه دائم، هون ما عندي اياه دائم. نشتري الصناديق حبايبي، نجرب حظنا يمكن يطلع لنا دائم. ونجرب حظنا كمان بالنسبة لل shotgun السريع، الطرقة السريعة، ال shotgun العين. نشتري كمان 27 صندوق، فتح باكجات بعدين شباب. Okay يلا. بالنسبة لل اللبسة، الصناديق هذول صناديق الغنائم، القميص. بالنسبة للسيارة ما عندي اياها، راح نجيب السيارة حبايبي، ما عندي اياها السيارة، نجيب السيارة ونشتري 5 صناديق مش اكثر. راح نفتحهم شوي شوي الصناديق اصدقائي، ماشي؟ ذكروني نفتحهم شوي شوي الصناديق حبايبي. Let's go. Okay okay هيك وضعنا تمام. طبعا بالنسبة لهذا ال skin ما راح اجيب هذا ال skin، بعرف ما راح العب فيه يعني وعلى الفاضي. Okay M4 عندي يا دائم. الشخصية هي الفارو، بلا فارو بلا مارو بلا طارو بلا بربارو. تك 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 تك، كل شيء تمام، كل شيء تمام. حسابي القديم موجود اصدقائي، موجود. Okay هيك تمام. حبايبي الكرام شو نعمل؟ هل نذهب الى نفتح الصناديق ام نذهب الى الحاضنة، نحرق الحاضنة اول اصدقائي؟ شو رايكم؟ الو الو عمورة، ماذا نفعل؟ هل نذهب الى نفتح الصناديق اولا ام نذهب الى الحاضنة؟ الصناديق. على الصناديق مو هيك؟ Okay يلا حبيبي خلينا نروح نفتح الصناديق، يلا لعيونك عمورة. بسم الله الرحمن الرحيم. عم شباب عم بسمع ال live من عندكم شباب، فصلوا صوت البث. يلا هاي نفتح الباقة هاي. Cool. لو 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 لو. يلا نفتح الصناديق، نفتح الصناديق. ليك نفتح 10 ولا كيف؟ وحدة وحدة. أليكو الحاضنة الحاضنة الحاضنة. ها؟ كم صندوق فيه؟ عندي 20 صندوق AK Dragon. افتح 10 واحدة واحدة و10 سوا. هيك شايف؟ يلا بسم الله. 3 ايام، 24 ساعة، 3 ايام، 24 ساعة، 24 ساعة، 3 ايام، 24 ساعة. يلا ان شاء الله يجينا دايم شباب. 24 ساعة، 24 ساعة، 3 ايام، ونضرب 10. تك تك تك. No دايم. مبروك مبروك مبروك. شفت يا اخي حكيت لك 10 واحدة واحدة بعدين. هل الحركة هي عملتها من زمان ومشي الحال؟ Yes let's go. افتح اللبس. افتح لي بال shotgun السريع، shotgun سريع. Cool cool. يا زلمة وقفتني من ارض على cool and cool. Okay اصدقائي الكرام، اعزائي الاعزاء الحبايب الكرام، حبايبي الكرام، الله، oh my God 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 oh my God. شباب بالنسبة للصناديق خلينا نشوف اذا اخذتهم كلياتهم ولا لا. ثواني حبايبي الكرام. جبتهم كلهم، جبتهم كلهم. من عدا هي نجرب نجيب زيت البريت. يلا نروح نجرب نجيبها، يلا نروح نجيب صندوق شباب، نروح صندوق، كم صندوق؟ نجيب صندوقين، يلا يا حلوين خلينا نروح نجيب صندوقين حبايبي الكرام. يلا روح. Cool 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 يا قلبي انت يا عمري. اشتي في صندوقين، يلا بسم الله ان شاء الله يطلع لنا هدول كمان، هيك بكون وضعنا لوز سبب، بيكون وضعنا لوز حبايبي الكرام. Let's go let's go man let's go man let's go بالله. يلا حلو، يلا كم باقي؟ باقي هي. Nice حلو، هيك جبناهم، جبنا اللبسات اللي فوق، كل شيء تمام. نعبي شوية متي حبايبي الكرام. Let's go. صار مرتين فتحت باكجات 20 package AK Dragon وجاني دايم شباب، واحد بحساب حسين واحد بحسابي الان، حسابي الثاني طبعا. يلا لا انت بدك تفتح لي بحسابي انا. بعيونكم شباب. خلينا نشوف ال shotgun الناري شباب، هدفنا نجيب shotgun الناري هذا، okay؟ يلا 27. يلا let's go. 24 ساعة. 3 ايام. 24 ساعة. 7 ايام. 3 ايام. يلا يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. 7 ايام، يا الله يا الله يا الله. 24 ساعة. Please. يا زلمة حميد ربك طلع لك AK Dragon، بدك تزعل على ال shotgun. Please يلا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله حبايبي، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. Okay okay يا حبايبي، okay خلينا نروح نشوف شو موجود. ثواني. بالنسبة لل shotgun عندي 86 يوم هذا بحسابي الثاني. Okay هذا هو، يلا 86. حلو. الان اصدقائي الكرام اعزائي الحبايب الكريمين والحلوين، خلونا تعالوا ال Discord، عم تسمعوني شباب؟ تعالوا على ال Discord، ادخلوا على ال Discord. ثواني خلينا نضيفهم للشباب. تعالوا ال Discord شباب، تسمعوني بال Discord او نفس الشيء. يلا okay okay اصدقائي، هيك دخلنا على المتجر، جبنا الاشياء، جبنا ال AK Dragon، جبنا الاشياء الحلوين. يكفي shotgun، يكفي لبما ينزل تخفيضات ثانية راح نجيبهم. Okay خلينا نروح على الحاضنة، حاضنة ال AK. بدي اجيب حاضنة ال AK اصدقائي الاعزاء. نبلش. اوبا يلا حجر حجر حجر. ابو الليل. ابو الليل. خلصت المتجر؟ ايه خلصته. جبت لك دايم، جبت لك Dragon دايم. يعني بعد ما حكيت موضوع ال AK سكرته واحد. لا جيت قناع. Nice. ال AK. Okay انا هدفي انه اجيب الاحمر، وانا هدفي انه اتفرج على الاخضر. يا وسخ. Oh my God، يلا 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 Garena يلا. Oh my God، يلا حبايبي let's go. اعطونا بطاقة، اعطونا اعطونا، يلا يا حلوين please. Okay خمس طبقات. حجر. Okay يلزمنا ست حجر هون. Okay حلو حلو. اجانا هذا، حلو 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 حلو. Okay عمورة، حلو. Okay. okay معنا 4 ب4 شباب، معنا 4 ب4 حبايبي الكرام، معنا 4 ب4 الآن. okay معنا هون 4، يلزمنا 6 أحجار. ايه علي عمورة، باقي للحين حاطط ال AK باقي لها 5 أيام. هل يا ترى اصبر شوي لما يمكن يجيها الحظ 100% ولا لا؟ هسه انت بدك حجرين، حلو؟ ايوه. بدك تجيب راح ينزلوا حجر بال fire pass. إيه؟ وحجر بس تشحن 2000 جوهرة. حلو. ايوه ذكرتني شيء بالنسبة لل fire pass، نروح نشتري ال fire pass. ال fire يعني pass خلص ضامنه 100%. يعني ال AK ضامنه خلاص. تشحن معناتها 2000 نصبر. جوهرة. حلو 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 حلو. okay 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 اصدقائي، شو بقى هون؟ شو باقي لنا؟ جيب لبس بنت يا علي. لبس بنت شو؟ تبع العرب او شيء هيك. تبعت اللبس نجيب لها ننصر على المتجر يعني؟ ايوه صح، لبس البنت حلو. نجيب البنتين، نجيب التنتين، التنتين حلوات، التنتين حلوات. يلا نجيب التبلتين، يلا روح. okay حبايبي الكرام، هيك جبنا، بيكون جبنا ال AK، امنا ال AK. طبعا بالنسبة للحاضنه، سكنات الحاضنة راح نصبر شوي، يمكن ينزل عليهم خصم يعني 100%. okay حبايبي الكرام، نصبر شوي، ما بدنا نستعجل، نصبر شوي اصدقائي، وراح يجينا حجر من ال fire pass، بس باقي 5 ايام لازم نجيبه بسرعة ال AK على القليلة. هذا راح نجيب ال AK هذا باذن الله تعالى. okay اصدقائي، عندنا ال AK dragon، راح نجيب هذا ال AK. okay شو بقى؟ ما كل شيء تمام، نصبر كمان يوم وبكره يمكن يصير عليهم خصم 100. هذا البطاقات، هذا اللي هون، اوه نسينا هذا، خلينا نجيب السلاح هذا، نحاول نجيب هذا السلاح اصدقائي الاعزاء. كم بقي؟ باقي 3 ايام، هذا كمان يروح. shit، لم ياتي. ضربتين وبيجيك 20 ضربة يجيك. في 40. اشتري 10 بطاقات من المتجر واضربهن بيطلع لك. ما طلع لي. الحظ 141. هو على 50 بيطلع لك، أكثر من 50 ما في. نجرب حظنا 10. جيب بطاقات من المتجر، ليش تضرب 600؟ هناك في تخفيض. جبتن جبتن جبتن. nice، جبته. cool. جبت بطاقات المتجر، جبتن. هو عندك اصلا يا علي؟ لا ما عندي، ما عندي بحساب الاول اصدقائي، ما عندي، هو الحساب الاول. حساب هذا، هذا هلا حساب هذا. هذا هو يا شباب، هذا حساب اريكو الاول. okay اصدقائي الاعزاء، okay اساطيري، هيك بيكون انتهى مقطعنا اليوم، ان شاء الله عجبكم المقطع. لا تنسوا تشاركوا مع اصدقائكم اذا عجبكم، واذا ما عجبكم كمان شاركوا مع اصدقائكم، يمكن يعجب اصدقائكم. okay حبايبي الكرام، هذا الفيديو الجاي رح نعمل سحب على شوي، رح يكون، برجع بكرر، ما رح نعمل سحب بهذا الفيديو اصدقائي، بس الفيديو الجاي رح يكون عليه سحب. okay حبايبي الكرام، على ال fire pass رح يكون سحب عشوائي، الكل يحط تعليقاته وتعليقات جميلة مع ال ID تحت تحت بالوصف، تحت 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 بالتعليقات عشان تدخل على سحب حبايبي على fire pass. هيك بيكون انتهى مقطعنا، بشوفكم على خير، bye.